السلام عليكم، مساء الخير، مساء النور، مساء كل شيء حلو. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شحال هادي ما بنتش في القناة الصراحة، مصوره واحد الفيديو باقي ما حطيتوش، واقيلا جا عوج ما عرفتش تنتاكد. بغيت نقول لكم غبرت عليكم من يامات، كنت كندير فيديوهات على الهجرة، ولكن الفيديوهات ديال الهجرة خليتهم لانه كيطلبوا مني وقت وبحث بزاف، وما فيهمش زعما بزاف ديال التفاعل. وبدلت المحتوى، درت القصص لان شي حاجة كنرتاح فيها انا. القصص رغم حتى هي ما عليهاش بزاف ديال الدعم، لانه فيها قنوات بزاف، يعني كاين القنوات بزاف، ملي كيكونوا القنوات بزاف كيديروا نفس المحتوى، donc صعيب ان قناة صغيرة تبان. ولكن انا كنعتمد على الله وعليكم. اي واحد يشوف فيديو بالله عليكم ما تمشيوش تديروا لي اشتراك للفيديو، فعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي وديال القصص اللي كنحط وديال الفلوغات اللي كندير وديال اللايفات، حتى اللايفات الفلوغات زائد القصص، هادو كاملين غادي نرجع نديرهم. شحال هادي ما درتش vlog وال live، وحيت كان البرد، donc انا كنصور على برا وكان البرد الثلج، donc ما قدرتش. ولكن بالله عليكم اللي شاف هذا الفيديو فعلوا الجرس، بعد ما ديروا اشتراك فعلوا الجرس وخليوا لي تعليق باش يبان هذا الفيديو لاكثر ناس واكثر ناس انهم يشوفوا الفيديو. قد ما درتوا like اللي هي اعجاب، الناس اللي ما عارفين شنو هي like، الناس اللي تقريبا ما غيكونوا يعني اميين، يقدروا كيشوفوني اميين، تشوفني شي جده شي ام الله اعلم، كلشي دابا ولا عنده التليفون. donc ديروا لي like وخليوا التعليق، قولوا لي اي حاجة، شنو القصص اللي كيعجبوكم، شنو المواضيع اللي كيعجبوكم يكونوا في القصص، ولا ما عندكم حتى شي مشكل في القصص خليو لي قلب، خليو لي اي حاجة بغيتو، المهم خليو لي التعليق. بغيت نعرف شحال من واحد شاف هذا الفيديو ويخلي لي تعليق، وشحال من واحد اشترك. انا عوال عليكم باش نستمر وندير فيديوهات بشكل يومي ان شاء الله باذن الله. ما عليكم الا تدعموني باش تشوفوني دائما. وبغيت نقول لكم راه كاينين القصص بالصوت ديالي غادي تلقاوهم، المهم غنحط الفيديو غادي تلقاو القصص الاخرانيين، donc سمعوهم. راه كاينين شي قصص صراحة لاول مرة نسمعهم، بلا ما نحرق الاحداث على الناس او نعاود القصة. المهم غتلقاو القصص، كاينين شي قصص غريبة ما عمركم ما سمعتهم. يلا وصلنا لنهاية الفيديو، مع السلامة.